هنكمل مع بعض حكايتنا عن أينشتاين العرب وإنجازاته والإشاعات اللي طلعت وقت وفاته، ومين اللي قال إن نصف العلم قد مات، وإيه موضوع البيانو، وكمان مين العالم الكبير اللي طلب يقابله لما وصل مصر. خليكم معانا علشان نكمل الجزء الثاني من قصة أينشتاين العرب العالم المصري الدكتور علي مصطفى مشرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد حسين وحلقة جديدة من فيها حاجة حلوة، وهنكمل مع بعض قصة العالم المصري الدكتور علي مصطفى مشرف. وبسرعة كده أديكم نبذة مختصرة عن اللي قلناه في الجزء الأول. اتكلمنا عن الطفل علي مصطفى مشرف وحفظه للقرآن الكريم كاملا في سن صغيرة، وولادته في أسرة غنية، وحكينا عن الصدمتين اللي حصلوا له من ضياع ثروة أبوه وبعدها موته، وإزاي من طفل الأسرة غنية جدا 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 لطالب بيدور على مدرسة مجانية. وقلنا إنه كان عنده أهداف عاوز يحققها، وإزاي نجح بتفوق ودخل دار المعلمين العليا وطلوعه الأول على دفعته وسفره لبريطانيا للدراسة. واتكلمنا عن الظروف التاريخية اللي كان عايشها لما قامت ثورة 1919 ضد الإنجليز، واللي حب يشارك فيها الطالب علي مصطفى مشرف، وحب يسيب بقى جامعة نوتنجهام الإنجليزية وينزل مصر. وقلنا إن الشاب علي مصطفى مشرف بعت جواب لواحد من زعماء ثورة 1919 وهو محمود فهمي النقراشي، ووقفنا عند رد محمود فهمي النقراشي عليه. ويا ريت يعني اللي ما شافش الحلقة اللي فاتت يرجع لها لأن فيها تفاصيل أكتر من اللي أنا قلته دلوقتي. نرجع لرد محمود فهمي النقراشي اللي كان بيقدر علم وتفوق علي مصطفى مشرف، ورفض نزوله مصر وإنه يسيب دراسته، وقال له: نحن نحتاج إليك عالما أكثر مما نحتاج إليك ثائرا. أكمل دراستك ويمكنك أن تخدم مصر في جامعات إنجلترا أكثر مما تخدمها في شوارع مصر. ويكون الرد ده حافز أكبر لتفوق الطالب علي مصطفى مشرف، إنه يجتهد في دراسته علشان يقدر يخدم بلده مصر بالعلم اللي تعلمه في بريطانيا. لدرجة إن اجتهاد الشاب علي مصطفى مشرف وتفوقه في الدراسة لفت نظر أساتذته الإنجليز في جامعة نوتنجهام، وبعتوا جوابات لوزارة المعارف المصرية إنهم بيطلبوا منهم يسيبوا الشاب الطالب علي مصطفى مشرف يتابع دراسته للعلوم في جامعة لندن. وتوافق وزارة المعارف المصرية على طلب الأساتذة الإنجليز، وفي سنة 1920 يدخل طالب الشاب علي مصطفى مشرف الكلية الملكية كلية كانجز لندن، وفي ظرف 3 سنين بس، يعني في سنة 1923 يحصل الشاب الطالب علي مصطفى مشرف اللي عنده 25 سنة بس على الدكتوراه، ويبقى الدكتور علي مصطفى مشرف دكتور في فلسفة العلوم. واللي أشرف له على رسالة الدكتوراه بتاعته كان العالم الفيزيائي الكبير تشارلز توماس ويلسون. وللعلم العالم تشارلز توماس ويلسون ده كان عالم كبير جدا جدا في الفيزياء، وكان هو اللي بيختار الطلبة المتفوقين بس علشان يشرف على رسالة الدكتوراه بتاعته. وكمان بعد كده حصل على جائزة نوبل في الفيزياء سنة 1927. نرجع تاني للدكتور علي مصطفى مشرف اللي ما اكتفاش بالدكتوراه في فلسفة العلوم اللي أخدها سنة 1923، لكن حضر دكتوراه تانية وقدر إنه ياخد شهادة الدكتوراه التانية بعد سنة واحدة بس من شهادة الدكتوراه الأولى، يعني سنة 1924 لما أخد الدكتور علي مصطفى مشرف دكتوراه في العلوم من جامعة لندن، وكان أول مصري يحصل عليها، ودي أعلى درجة علمية في العالم. محدش قدر في العالم كله إنه ياخدها غير 11 عالم في الوقت ده، كان طبعا من ضمنهم الدكتور علي مصطفى مشرف. وهنا بقى حس الدكتور علي مصطفى مشرف إن خلاص آن الأوان إنه ينفع بلده ودينه بالعلم الكبير اللي أخده في جامعات بريطانيا. ويقرر الدكتور مشرف إنه ينزل مصر، ويجي أول تعيينه إنه يتعين مدرس للرياضيات في دار المعلمين العليا اللي هي تعتبر كلية التربية في وقتنا الحالي. ولما تنتهي إدارة جامعة فؤاد الأول واللي هي طبعا جامعة القاهرة في الوقت الحالي سنة 1925 لوزارة المعارف المصرية. وبالمناسبة اللي عاوز يعرف قصة جامعة القاهرة وبناها وتولها ممكن يرجع للحلقة رقم 35 وكان بعنوان 3 حكايات ل3 ستات. نرجع بقى لجامعة فؤاد الأول سنة 1925 واللي تعين فيها الدكتور علي مصطفى مشرف أستاذ مساعد في الرياضيات التطبيقية في كلية العلوم، بالرغم إن مؤهلاته تخليه ياخد درجة الأستاذية، إلا أن كان عنده 27 سنة بس، يعني تحت سن ال30، وده الحد الأدنى للسن المطلوبة لوظيفة أستاذ
حسب قوانين الجامعة. ولأن الدكتور علي مصطفى مشرفة بعلمه وأدبه ومعارفه الكتيرة أصبح مشهور بين صفوة المجتمع. فتخيلوا اجتمع البرلمان المصري مخصوص برئاسة سعد باشا زغلول ويشيدوا بمؤهلات الدكتور مشرفة وكفاءته ودرجته العلمية وعلمه اللي أفضل حتى من عميد الجامعة الأجنبي، ويطالبوا باستثناء قوانين الجامعة اللي بتقول إن درجة أستاذ لازم على الأقل اللي متقدم لها يكون كمل 30 سنة. سبب نبوغ بقى واجتهاد الدكتور مشرفة تستجيب إدارة الجامعة للبرلمان المصري ويحصل الأستاذ الدكتور علي مصطفى مشرفة على درجة أستاذ سنة 1926 وهو عنده 28 سنة بس. بالمناسبة دكتور مشرفة كان أساسا معروف عالميا من هو عنده 25 سنة بس، لأنه من السن الصغيرة دي كان بينشر أبحاثه سواء بقى في الرياضيات أو الفيزياء في الدوريات العلمية ويعني المجلات. وكان أول بحثين نشرهم عالميا كان سنة 1922 وكانوا هما البحثين اللي أخذ بسببهم درجة الدكتوراه في فلسفة العلوم. وبمناسبة أبحاث دكتور مشرفة فدكتور مشرفة كانت يعني ليه مراسلات كتيرة جدا مع العالم الكبير ألبرت أينشتاين عن علوم الذرة وعن النظرية النسبية. واستفاد أينشتاين من رؤية الدكتور علي مصطفى مشرفة عن النسبية وكتلة الذرة. وساهم الدكتور مشرفة في عمل تعديلات جوهرية على النظرية النسبية لدرجة إن وبدون تحيز بعض العلماء بيقولوا المفروض ما نقولش الدكتور علي مصطفى مشرفة أينشتاين العرب، لكن المفروض ننسب أينشتاين للدكتور علي مصطفى مشرفة ونقول أينشتاين هو مشرفة الغرب. ومن ضمن الكلمات اللي قالها العالم الكبير ألبرت أينشتاين عن الدكتور علي مصطفى مشرفة لما نعاه: لقد كان الدكتور مشرفة موسوعة بشرية حوت الكثير من النبوغ الذي قل أن تجده في العالم بأسره. أبحاث الدكتور مشرفة كتير، منها أنه نشر 25 ورقة علمية أصلية في مجلات علمية مرموقة، وكانت موضوعات الأبحاث دي عن نظرية النسبية والعلاقة بين الإشعاع والمادة. والدكتور علي مصطفى مشرفة ما اكتفاش بالأبحاث دي، لا ده كمان نشر 12 كتاب علمي عن النسبية والرياضيات والذرة، وترجمت كتبه عن نظريات النسبية للغة الإنجليزية والفرنسية والألمانية والبولندية. وبمناسبة بقى الترجمة فالدكتور مشرفة علشان يبسط العلوم على الطلبة المصريين والعرب خصوصا علوم الذرة وينشر العلم ده بينهم، ترجم 10 كتب عن علم الفلك والرياضيات والفيزياء والذرة ترجمه اللغة العربية. وكان بيحب جدا انه يدرس النسبية والنظريات الفيزيائية المعقدة باللغة العربية علشان يسهلها على الطلبة والدارسين. ده غير انه كان بيبسط العلوم خصوصا نظرية النسبية ويبعتها تدرس لطلبة الثانوية بطرق مبسطة علشان كان عنده أمل انه يبني قاعدة علمية مصرية سواء بقى بتدريس العلوم في مصر أو في البعثات اللي كان حريص انه يعملها للطلبة المصريين علشان يتعلموا في جامعات العالم المتقدم. ده غير طبعا يعني التوأمة اللي عملها بين كلية العلوم جامعة القاهرة وكلية العلوم بجامعة لندن. وكمان اقترح على الإذاعة المصرية عمل برنامج لتبسيط العلوم، وكان بالرغم من مشغولياته الكبيرة جدا بيشارك في تقديم هذا البرنامج. وكان دكتور مصطفى مشرفة مهتم جدا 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 بتاريخ العلوم وفخور بالعلماء العرب زي ما احنا دلوقتي فخورين بيه، واللي للأسف بسبب التغريب وعودة الخواجة محدش بيذكر يعني اسهاماتهم واسمائهم في العلوم. وعمل دكتور مشرفة دراسة عن مساهمات علماء العرب في العلوم زي الحسن بن الهيثم وغيره من العلماء العرب في مرحلة القرون الوسطى اللي كانت مرحلة ظلام وجهل في أوروبا. الدكتور علي مصطفى مشرفة كان من العلماء القليلين جدا جدا اللي عرفوا سر تفتت الذرة، وكان رافض لاستخدامها في الحرب بسبب أثارها طبعا المدمرة سواء عند انفجارها أو الأمراض اللي بتسببها على المدى الطويل. ولما تم إلقاء القنبلتين النوويتين على هيروشيما وناجازاكي كتب الدكتور علي مصطفى مشرفة مقالات بيشرح فيها فكرة القنبلة الذرية، وطلب من الحكومة المصرية عمل هيئة لأبحاث الذرة، وطالب بالاستخدام السلمي لعلوم الذرة. ولحد دلوقتي المجامع العلمية بتصنف الدكتور علي مصطفى مشرفة على إنه واحد من أبرز 7 علماء في العالم كله، وده اللي خلى العلماء يطلقوا عليه لقب صاحب ال3 عقول، وإن نصف علم الدنيا بين يديه. وأقول لكم على حاجة هتحسوا معايا كده بالفخر، إن الواحد بيفتخر إن الدكتور علي مصطفى مشرفة مصري ومسلم وعربي، وهي إن العالم الكبير ألبرت أينشتاين اللي كل علماء العالم والسياسيين والمشاهير كانوا بس بيطلبوا يقابلوه ولو دقيقة واحدة ويجتمعوا بيه شوية،
هو اللي طلب مقابلة الدكتور علي مصطفى مشرف، وده لما كان ألبرت أينشتاين راجع من رحلته العلمية في اليابان وعدى يزور مصر ويطلب لقاء الدكتور علي مصطفى مشرفة والاجتماع به. وبالفعل يحصل لقاء السحاب، لقاء العمالقة الدكتور علي مصطفى مشرفة والعالم ألبرت أينشتاين. ويساهم الاجتماع ده في تطوير معادلة أينشتاين اللي بتقول إن كمية الطاقة الناتجة عن مادة مشعة تساوي حاصل ضرب كتلة ما للمادة في مربع سرعة الضوء. معلش حقكوا عليا. وجه تطوير المعادلة دي بسبب معرفة الدكتور علي مصطفى مشرفة الاستثنائية عن علوم الفيزياء والذرة والإشعاع وعلم الميكانيكا والديناميكا. طبعا بقى كلكم فاكرين دلوقتي وانا بكلمكم عن ابحاثه وكتبه ان كان بقى مكشر بوشه في الكتب على طول وما بيفكرش الا في تخصصه بس، ومالوش اي حياه اجتماعيه او زوجيه او هوايات او احتكاك بالناس. يمكن مع الاسف دي الصوره النمطيه اللي بنشوفها في الافلام العربيه عن العلماء، ولكن الدكتور علي مصطفى مشرفة كسر الصوره النمطيه دي، لانه بالرغم من اسهاماته الكبيره جدا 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 في العلوم زي الفيزياء والذره والرياضيات، إلا إن كان ليه هوايات تانية. يعني هقول لكم مثلا إن هو ألف كتاب عن علاقة الرياضيات بالموسيقى والمقامات الموسيقية، وساعد في إنشاء الجمعية المصرية لمحب الموسيقى، وده كان سنة 1945. ده غير إنه كان بيعزف بمهارة كبيرة جدا على الكمان والبيانو، وعرب آلة البيانو وضاف لها يعني اللي يناسب الموسيقى العربية. وبالرغم من دراسته في بريطانيا وتخصصه في الرياضيات والفيزياء والذرة على صعوبة العلوم دي كلها، إلا إن كان الدكتور علي مصطفى مشرفة حافظ للقرآن الكريم من صغره، وكمان كان حافظ للشعر، ملم بقواعد اللغة العربية والنحو، وده اللي أهله إنه يبقى عضو بالمجمع المصري للثقافة العلمية باللغة العربية. ده غير إنه من حبه للغة العربية كان دايما بيحضر المناقشات والمؤتمرات والمناظرات، وليه مناظرة شهيرة مع دكتور طه حسين عن أيهما أنفع للمجتمع، العلوم أم الآداب. كل ده وبالرغم من مشاغله وهواياته كان الدكتور علي مصطفى مشرفة بيراعي والدته واخواته ويجوز أخته نفيسة، واهتم جدا بتعليم اخواته مصطفى وعطية وحسن. الدكتور علي مصطفى مشرفة هو أول أستاذ مصري للرياضيات التطبيقية بكلية العلوم، وفي سنة 1936 أصبح عميد للكلية، وكان عنده 38 سنة بس، وكان أصغر عميد لكلية العلوم. تم انتخابه 3 دورات لعمادة كلية العلوم. وتلاميذ الدكتور علي مصطفى مشرفة لهم اسم معروف، مش هذكرهم كلهم لكن ممكن أذكر لكم منهم دكتور محمد مرسي أحمد اللي اشتغل مع دكتور مشرفة على تحقيق كتاب الخوارزمي، كتاب المختصر في حساب الجبر والمقابلة. وكانت برضه من تلاميذ الدكتورة سميرة موسى اللي ليه معاها موقف مشرف ورائع جدا جدا لما رفضت الجامعة تعيينها معيدة بالرغم من تفوقها بسبب إنها بنت. وهنا دكتور مشرفة دافع عن حق سميرة موسى في التعيين كأول معيدة أنثى في كلية العلوم، وهدد بتقديم استقالته لو أصروا على رفض تعيينها. وسمعت إدارة الجامعة كلامه وتم التعيين، وأصبحت الدكتورة سميرة موسى أول معيدة في كلية العلوم، وبعد كده أول عالمة ذرة مصرية وعربية. ومن إنجازات الدكتور مشرفة أنه عمل قاموس لمفردات الكلمات العلمية من الإنجليزي للعربي، وسمح لأول مرة للطلاب العرب أنهم يدخلوا كلية العلوم المصرية. ده غير أنه أسس الجمعية المصرية للعلوم الرياضية والطبيعية والمجمع المصري للثقافة العلمية، وعمل على تمصير كلية العلوم وتعيين الدكاترة المصريين فيها. الدكتور علي مصطفى مشرفة كان ليه مواقف تعرفنا قد إيه اعتزازه بالعلم، وإن العلم فوق الألقاب. وده لما جات له هدية من ملك مصر وقتها الملك فاروق بمنحه درجة الباشوية، واللي يرفضها الدكتور علي مصطفى مشرفة ويقول إنه لقب الدكتوراه في العلوم أكبر بكتير من لقب الباشوية. وطبعا الموقف ده سبب فجوة كبيرة بينه وبين الملك فاروق، أثر على حياة الدكتور علي مصطفى مشرفة لما صدر قرار من الملك بمنعه من السفر، واللي سبب حزن كبير للدكتور مصطفى مشرفة. كتب الدكتور مشرفة كانت دايما مرجع لكل طلبة الفيزياء والذرة والرياضيات لبساطتها في الشرح وفي نفس الوقت لعمقها في المعلومة. وهذكر لكم بعض أسماء الكتب اللي ألفها وسنة تأليفها: الميكانيكا العلمية والنظرية، الهندسة الوصفية سنة 1937، مطالعات علمية سنة 1943، النظرية النسبية الخاصة سنة 1943، الهندسة المستوية والفراغية سنة 1944، حساب المثلثات المستوية سنة 1944،
الذرة والقنابل الذرية سنة 1945. نحن والعلم سنة 1945. العلم والحياة سنة 1946. وأخيرا الهندسة وحساب المثلثات سنة 1947. ولأن سبحانه من له الدوام، في يوم 15 يناير سنة 1950 يموت العالم الكبير الدكتور علي مصطفى مشرفة بسبب أزمة قلبية، وتطلع إشاعات إن الملك فاروق بسبب الموقف اللي كان بينهم بعد حد دس السم للدكتور مشرفة، أو إن جهة خارجية اغتالته. لكن أكدت زوجته وبنته سلوى إن وفاته طبيعية، وإنه قبل أسبوع من وفاته حس بدوخة، ولما كشف عليه الدكتور قال له إن عنده مرض بسيط في الكبد لكنه مش مرض مميت. وأكد على الوفاة الطبيعية أخوه الدكتور عطية مصطفى مشرفة في الكتاب اللي ألفه عن أخوه الدكتور علي مصطفى مشرفة، وكان بعنوان دكتور علي مصطفى مشرفة ثروة خسرها العالم. وقال في الكتاب ده إنه ليلة وفاة أخوه الدكتور علي مصطفى مشرفة كان سهران معاه، وطولت السهرة شوية، وبعدها استأذن الدكتور عطية إنه يمشي، وبالفعل مشي ونام الدكتور علي، وقام بعد شوية طلب يشرب كوباية شاي وهو في سريره، وجابتها له زوجته وشرب منها شوية وغمض عينيه وتوفاه الله. وينتشر خبر وفاة الدكتور علي مصطفى مشرفة وتنعيه المؤسسات العلمية في مصر وفي العالم كله. ويقول العالم ألبرت أينشتاين: اليوم توفى نصف العلم. ويكتب أينشتاين في المجلات العلمية ويقول: لا أصدق أن مشرفة قد مات، إنه لا يزال حيا من خلال أبحاثه. وكتكريم للدكتور علي مصطفى مشرفة أنشأت حكومة المملكة المتحدة بريطانيا منحة تعليمية لدراسة الدكتوراه تحت اسم منحة نيوتن مشرفة للدكتوراه في المملكة المتحدة، وب50 مليون جنيه استرليني. ربنا يرحم الدكتور علي مصطفى مشرفة ويجعل كل ما قدم في ميزان حسنات. ونختم حلقتنا فقرة القول المأثور، واللي هتكون جملة للدكتور مصطفى محمود، واللي لخص فيها أهمية الإنسان وأهمية إنه يسيب بصمة إيجابية في المجتمع. قال الدكتور مصطفى محمود: قيمة الإنسان هي فيما يضيفه منذ ولادته إلى وفاته. قيمة الإنسان هي فيما يضيفه منذ ولادته إلى وفاته. خلصنا حلقتنا على الدكتور علي مصطفى مشرفة. معلش كانت حلقة طويلة شوية وفيها كلام علمي، لكن كنا لازم نعرف مع بعض مين هو أينشتاين العرب اللي عمل إنجازات في عصره لسه العالم والعلماء بيستفيدوا منها لحد الآن. ودينا هو بقى منتظرين حد مننا أو من ولادنا ياخد الدكتور علي مصطفى مشرفة قدوة، ويقرر إنه يبقى أينشتاين العرب في الطب أو الهندسة أو العلوم أو الإعلام أو الصناعة أو الإنتاج أو الزراعة، ويبدع في أي مجال، ويأكد لنا دايما إن بتوفيق ربنا سبحانه وتعالى ثم الاجتهاد هنحقق أحلامنا ونوصل للي احنا عاوزينه، ونقول بكل تأكيد إن حياتنا فيها حاجة حلوة.